نيفو ولا شي حاجة بحال هكا، يعني ماشي pour alimenter des charges. Alors, donc, il a là le dimensionnement d'un système de pompage solaire. Là plusieurs étapes les déjà هضرنا عليهم في les parties اللي دازو، يعني كنهضروا على هاد لي كومبوزونت اللي غادي نلقاو في ان سيستيم فوتوفولتايك. يعني كنلقاو لو شون فوتوفولتايك اللي ديجا هضرنا على لي كاركتيرستيك ديالو اللي هي لا بويسونس كريت. الوغ شي واحد يعاود يكتب ليا لي كاركتيرستيك في شي كومونتير ديال لو شون فوتوفولتايك، لي كاركتيرستيك ديال لوندولار، حيت هادو ديجا شفناهم في لي بارتي اللي دازو، لي كاركتيرستيك ديال الموتور و لي كاركتيرستيك ديال لا بومب ديال لي توربين. يعني كل حاجه عاود تكتبوا لي لي كومونتير في كومونتير كل حاجه لي الكاركتيرستيك ديالها. Alors voilà, donc la puissance, le champ photovoltaïque, la puissance crête, le courant à court-circuit, le nombre des panneaux aussi, le courant, le point maximal de puissance, la tension, le point maximal de puissance, et quoi d'autre? Le bêta, le coefficient de température aussi. Et voilà, donc les principaux caractéristiques liées le champ photovoltaïque. Merci beaucoup si j'aime. Alors, l'onduleur variateur de vitesse. Bien sûr, يمكن نلقاو un coffret de protection dessiné avec le champ photovoltaïque ou l'onduleur ديالنا، l'onduleur ولا le contrôleur ديالنا. les caractéristiques ديالو c'est la puissance, le courant et la plage de tension MPPT et la fréquence aussi. بالنسبة le moteur ديالنا c'est la tension, l'intensité et la puissance et la fréquence aussi. La pompe ديالنا c'est le débit horaire, c'est l'HMT, et c'est la vitesse de rotation aussi, pour la puissance hydraulique ديالها. Donc هادوما les caractéristiques ديال le système ديالنا. donc يعني l'objectif ديالنا في l'installation اننا نديتيرمينيو هاد لي كاركتيرستيك ديال شحال كومبونونت شحال خصها تساوي. سياسين عتيق، مرحبا سياسين، راه مازالين كنتسناك اخويا تصيفط ليا شي تايم ان شاء الله باش تكون معنا ان شاء الله في هاد السيمانه في شي لايف. سياسين عتيق. دونك هادو هما لي étapes de dimensionnement. واش
كاين شي مشكل في لا كونيكسيون ولا مشى لو لايف. Alors, donc, نكملوا les étapes ديالنا. دونك في هاد لا بارتي اليوم غادي ناخدو ليكزامبل ديال واحد لو بروجي ونحاولوا نخدموا عليه. الوغ دونك ديك المره خدمنا على لا بروميير ايتاب اللي هي لو شوا دو سيت، يعني خدمنا كيفاش كنجيبوا لي رادياسيون في هذيك البلاصه اللي عندنا، و لو بوزوان ونو يعني وشحال لا كونتيتي ديال الماء اللي غادي نحتاجو. نفترض مثلا البارح خدمنا على ليكزامبل ديال الورزازات او نيفو ديال لي رادياسيون. نفترضوا اننا لقينا مثلا بالنسبه لي رادياسيون ديال الورزازات 6780. هذا غير اكزامبل اللي غادي نخدموا عليه. مثلا لي رادياسيون كيساويو 6780 وات اور بار متر كاري بار جور. و عندنا واحد لو كليون اللي لو بوزوان جورنالير ديالو هو مثلا 80 متر كوب بار جور. داكوغ. دونك هذا هو لو كليون اللي غادي نخدموا عليه في هاد ليكزامبل. تريفاز السلام عليكم، ممكن تشرح لي منحنيات البطة للطاقة الشمسية؟ وشكرا. واخويا وما نكذبش عليك والله ما عمري سمعت هاد منحنيات البطة. راه قبيله صيفط لي شي منحنيات، ولكن اخويا وتقول واش فهمت فيهم شي بطة ولا شي مزه. اخويا حاول تصيفط لي كاع داك لو دوكومون كامل اللي فيه هذاك الشيء باش نفهم اشنو كيقصدوا في هذاك المنحنى. فيه حيت شي سونطرال كبيره هذيك سون دي ميغاواتور، ما فهمتش الصراحه اشنو كيقصدوا بهذاك الشيء. وبالنسبه للناس اللي معنا ما تنساوش انكم بارطاجيو لو لايف باش يستافدوا معنا الماكسيموم ديالنا. دونك قلنا لو بروجي اللي غادي نخدموا عليه هو الا عندنا واحد لو كليون كيحتاج 80 متر كوب بار جور و لي رادياسيون 780 6780 وات اور بار متر كاري. دونك بالنسبه لهاد لي زيتاب راه ديجا شفناهم كل حاجه لا بارتي تيوريك ديالها كيفاش هضرنا كيفاش غادي نختاروها. دونك بالنسبه للناس اللي مازال عندهم مشكل في هذا الشيء يمكن يرجعوا لهذوك لي فيديو اللي دازو. دونك قلنا عندنا لاش ام تي، يعني عندنا لو دي بي وعندنا لي رادياسيون. دابا خصنا لاش ام تي. نفترضوا اننا عندنا واحد لو كليون درنا عنده لا فيزيت وخدينا لي دوني ديال البير ديالو وخدينا لو نيفو ديناميك ديالو. هذا نعطيوه مثلا 80 ولا 90 متر، و لا هوتور دو ريزيرفوار نديرو ليها 10 متر. و لي بيرت دو شارج غادي ناخدوها اون بورسونتاج، غناخدوها 10%. داكوغ. دونك هادو هما لي دوني بالنسبه لو كليون ديالنا، يعني البيت فيه 90 متر وعنده واحد لو ريزيرفوار على واحد لا هوتور ديال 10 متر. داكوغ. و لي بيرت دو شارج خديناهم ا 10%. لي بيرت دو شارج راه هضرنا عليهم، راه فيهم دو تيب سينغوليير و لينيير، وهضرنا كاع على كيفاش غادي نحسبوهم انسي دو سويت. هنا خديناهم اون بورسونتاج. دونك شحال غتساوي من لاش ام تي بالنسبه لهذا لو بروجي ديالنا؟ لو نيفو ديناميك هو 90 زائد لا هوتور دو ريزيرفوار خدينا 10 فوا
1 plus 10% يعني 1,1. دونك هادي هي 110 على 100. داكوغ. دونك نشوفو شحال غتعطينا لاش ام تي في هاد ليكزومبل. دونك غتعطينا 110. داكوغ. هادي هي لاش ام تي ديالنا في هاد، يعني خصنا اون بومب اللي لاش ام تي ديالها غادي تكون supérieur et égal à 100 mètres. Alors donc نعاود قلنا لي رادياسيون خديناهم ب 6800 6780. Le débit journalier قلنا لي كليون غيحتاج 80 متر كوب باغ جور. وبالنسبه لاش ام تي حسبناها لقينا 110. داكوغ. بالنسبه لاش ام تي دونك هادي بالنسبه للناس اللي بغا يحسبوا لي بيرت دو شارج. الوغ نحسبوا دابا لو نومبر ايكيفالون دي زور دو لونسيليمون. هادي ضروريه باش نحسبوا لي ديبي جورناليير. دونك غيساوي لي رادياسيون سور 1000. دونك لي رادياسيون ديالنا شحال كيساويو 6780. ماشي مشكل في هاد البلاصه في ليكرون ما كتكتبش مزيان، دونك نكتب هنا. دونك 6780 مقسومة على 1000 غادي تعطينا 6.78 heure par jour. هادي l'unité ديالها سي وات heure par mètre carré par jour. وهادي سي en watt سي لي كليرمون سي en watt par mètre carré. بالنسبة للناس اللي نو مع لي زونيتي، دونك الوات يمشي مع الوات، المتر كاري مع يمشي مع المتر كاري، غتبقى لينا الوات لو اور باغ جور هي هادي. دونك لا اش ديالنا لو نومبر ايكيفالون دي زور دو لونسيليمون غادي تساوي 6.78. داكوغ. يعني ليكيفالونس تقريبا ديال تقريبا 7 السوايع ديال لو فونكسيونمون ديال لا بومب ديالنا في النومينال باغ جور. Alors, l'étape suivante, c'est le débit horaire. D'abord, عرفنا le débit journalier, le nombre des heures. Donc, نحسبوا le débit horaire. يعني شحال غيساوي؟ donc غيساوي le débit journalier قلنا كنحتاجو 80 ونقسموها على اش اللي حسبنا قبيله لقينا فيها 6.78. عطاتنا 11.7. دونك 11.7 mètre cube par heure. هادي c'est en mètre cube par jour وهادي c'est en heure par jour. هاد الجور غيمشي مع هاد الجور تبقى لنا mètre cube par heure. داكوغ. يعني هاد لو كليون خصو واحد لا بومب اللي تعطيه 11 طن في الساعة. داكوغ. 11,7 mètres cubes par heure. دونك هذه هي لا كاركتيرستيك ديال لا بومب ديالو. الوغ بالنسبة لا بويسونس ديال لا بومب ديالنا شحال المينيموم اللي خصها تكون، يمكن نحسبوها بهاد لا فورمول. دونك لا بويسونس هيدروليك غادي تساوي دونك سي اش سي رو فوا جي غادي تساوي 2
2,725. Il y a la constante hydraulique. Elle a atteint 2,725 fois le débit horaire 11,7 fois l'HMT اللي هي 110. نشوفو شحال غادي تساوي. تعطينا 3,5 كيلووات. هذه هي لا بويسونس هيدروليك اللي غادي تخصنا في لا سورتي ديال لا كوندويت ديالنا. يعني هذه هي لا بويسونس اللي كنحتاجو. داكوغ. دونك من هاد لا بويسونس يمكن لينا نحسبو لا بويسونس ديال الموتور، ويمكن نختارو بعدا لا بومب هي الاولى. دونك لا بومب اللي غادي نشريو خص تكون لاش ام تي ديالها تكون سوبيريور ل 110 في هاد ليكزومبل ديالنا. داكوغ. الديبي ديالها كيكون كبر من 11.7. داكوغ. و لا بويسونس ديالها تكون كبر ولا كتساوي 3.5 كيلو. هذا بالنسبه غير لي توربين. داكوغ. ولكن الا عندنا غير هاد الجوج، هاد لاش ام تي مع هاد لو دي بي، يمكن نيشان نمشيو لو غرافيك فابريكون. يمكن نختارو لا بومب اللي غادي تخدم لينا في هاد لو كا. وبيان سور ما غاديش نلقاو في السوق البومب ديال 3.5، غادي نقلبو على شي وحده اللي كبيره عليها. دونك هذا بالنسبه لي توربين. داكوغ. ابخي الموتور غنقسموه على الغوندومون ديال لو جروب موتو بومب. دونك هادي سي لا بويسونس هيدروليك، وهذا سي لو غوندومون جروب موتو بومب. ناخذ مثلا هاد لو غوندومون سا ديبون لو فابريكون ديالك، وعلى حساب فين خديتي لا كورب ديال فين خديتي لو شوا ديال لا بومب ديالك. دونك ناخذ مثلا هادي ناخذو 67%. لو غوندومون ديال ما تديكمش على هاد لي غوندومون. اكطويلمون كاينين دي بومب اللي عندهم دي غوندومون مزيان. الوغ دونك غنديرو لابليكاسيون نيميريك ديال هادي. دونك لا بويسونس الكتريك ولا ديال الموتور هي لا بويسونس هيدروليك اللي حسبنا قبيله لقيناها 3.5، ونقسموها على الغوندومون اللي هو 0.67. ما تنساوش الاخوان انكم تبارطاجيو لو لايف مع صحابكم، كوم صا باش يستافدوا معنا لو ماكسيموم ديال الناس، تبارطاجيو في لي جروب اللي انتريسي بهذا لو دومين ديال لي زينيرجي رينوفلابل et surtout l'énergie solaire. Alors donc l'application numérique 3.5 divisé par 0.67 تعطينا 5. donc عطاتنا 5,2 كيلووات. داكوغ. يعني لو موتور اللي غادي نشري خص تكون لا بويسونس ديالو سوبيريور ل 5,2 كيلووات. داكوغ. الوغ لا بويسونس ديال اللي غادي نلقى يعني اللي غادي نلقى في السوق هو الموتور ديال 5.5 كيلووات، حيت في السوق ما كاينينش دي موتور ديال 5.2. يعني كاينين دي بويسونس لي ستوندار في لو مارشي. يعني مثلا عندنا 3 كيلووات، 4 كيلووات، 5.5 كيلووات، 7.5 كيلووات، 11 كيلووات، 15 كيلووات، 18، 22. يعني هذاك الشيء ستوندار. يعني اللي غادي نلقاوه اللي كومباتيبل في السوق هو اللي كبير على 5.2 هو الموتور ديال 5.5 كيلووات. يعني يمكن نختاروا واحد لا بومب ديال
خمسة د الخيل ونص، لا 5.5 كيلووات اللي هي 10 اللي هي 7 د الخيل ونص. دونك لا بويسونس ديالنا هي 5.5 كيلووات. دونك هذا بالنسبة سي اون ميثود يعني غندير ليه 5.5 كيلووات. دونك هذا هي لا بومب اللي تخدم ليا في هاد ليكزامبل. Si vous avez des questions, هذا درنا الحساب دي فورمول. غنشوفوا الا خدمنا بان غرافيك فابريكون اشنو واش غادي نلقاو لا ميم فالور ولا ما غاديش نلقاوها. Alors si vous avez des questions قبل ما ندوزو لهاد ليطاب سويفونت حاولوا انكم تحطوها في كومونتير. une question ديال تريفازي. إلا عندي قال لك إلا عندي 2000 متر أفقية و15 عمودية، يعني أنا كتحسب لاش ام تي ديالك كما قلنا سي لا هوتور جيومتريك هذيك اللي واقفة هي لا هوتور جيومتريك بليس لي بيرت دو شارج. دونك يعني تما كيلا عندك لي لينيير طويله بزاف فراه كتحسب لي بيرت دو شارج لينيير كتحسبهم بالنسبه غادي تحسبهم سميتو ديالك لو سيستيم ديالك على حسب لا كوندويت، على حسب لو ديبي اللي عندك، لا فيتاس ديكولمون اللي عندك، غادي تحسب ليها لي بيرت دو شارج لينيير. سي حسن باز كيفاش كيحسب لو ديبي اخويا راه لو ديبي راه دوني كيعطيه لينا لو كليون اللي كيعطينا لو ديبي جورناليير وحنا كنحسبوا لو ديبي اوغير اللي كيساوي لو ديبي اوغير اللي كيساوي لي ديبي جورناليير وكنقسموه على لو نومبر ديزور دو لونسيليمون اللي عندنا، يعني شحال ديال الشمس عندنا في هذيك البلاصه، يعني شحال ديال السوايع ديال الشمس يعني دوني. C'est quoi la différence entre PM et EM? P c'est la puissance, EM c'est l'énergie. La différence بيناتهم ان وحده كنستعملوا فيها يعني لو ديبي جورناليير. الا خدمتي بهذيك لا فورمول بالديبي جورناليير غادي تخرج ليك لينيرجي حيت ضربتي في الوقت ديال النهار. الا خدمتي بالديبي اوغير غتولي ديبي اوغير غتولي في بويسونس. داكا يعني لا ديفيرونس بيناتهم هو لو طون كيضرب في اش، هذيك اش هي الفرق بيناتهم، يعني لو نومبر ديزور دو
le nombre des heures de l'ensoleillement. ما غاديش نطرقوا لهاد القضيه ديال لي بيرت دو شارج السي صابري سي de la mécanique de fluide, c'est diagramme de Mondi, يعني فيها pas mal ديال la viscosité, فيها pas mal ديال زعما ديال لي كالكول اللي خصهم يداروا. دونك ما غاديش ماشي نوتر اوبجيكتيف هذا في هاد لا بريزونطاسيون اليوم. بوتيتر شي نهار نديروا واحد لا سيسيون خاصه بالكالكول ديال لي بيرت دو شارج. سي بوسيبل ولكن ماشي لوبجيكتيف ديال هاد الحصه ديال اليوم. الوغ نشوفوا لو شوا dimensionnement par graphique fabricant ديال واحد l'installation. alors donc كنجيو هنا هاد لو غرافيك ديال شي بومب غادي تلقاوه بحال هكا كيعطيك لو ديبي هنا وكيعطيك لاش ام تي. alors donc بالنسبه لو سيستيم ديالنا لاش ام تي ديالو هي 110 اللي حسبنا، و دي بي اورير هو 11.7. داكوغ. الوغ غنقلبو على لاش ام تي ديالنا 110. دونك غادي تكون هنا داكوغ. فوالا ابخي كنجيو لو ديبي ديالنا هو 11.7. غنجيو غيكون عندنا في هاد لي زونفيرون ديال 12. هذا لو ديمونسيونمون، يعني الا درتو هاد القضيه ما غاديش تحتاجو ديروا هادوك لي فورمول، يعني غنكونوا تقريبا هنا. داكوغ. يعني ما بين هاد الاس ار 12 وهاد الاس ار ال 11 و ال 15. هما هادو ال 11 و ال 15. دونك اللي اختارينا حنا هي اللي قريبه ليها هي هاد ال 11. هاد ال 11 هي 5.5. داكوغ. 5.5 شحال عندنا في 110 كتعطينا 12 متر كيوب. داكوغ. شحال لقينا حنا نكبر لكم شويه هادي. الو دونك هذه هي لا بومب اللي اختاريناها هنا في 12 متر كيوب باغ اور و 110 عطاتنا هاد لو بوين جا ما بين هاد اللي دارينا عليهم الاحمر، يعني هاد لا ريفيرونس 12 11 وهاد لا ريفيرونس 12 15. غنمشيو لهاد لو طابلو اللي عطينا الفابريكون، لقينا هاد لا ريفيرونس ديال 12 15 12 11 شحال فيه 5.5 كيلو وات. وكنمشيو هنا سي لاش ام تي و دي بي في 110 عطينا 12 طن في الساعه. دونك هذاك الشيء اللي كنحتاجو حنا في الكالكول ديالنا. شحال خرج لينا؟ في الكالكول ديالنا خرجت لينا 5.5 كيلو وات، وهي اللي لقينا هنا 5.5 كيلو وات. يعني هادشي اللي داك الحساب اللي درنا مع لو شوا ديال الفابريكون راه مزيان. يعني داك الحساب اللي درنا راه مزيان. لا هادي سي لو دي بي اورير هو متر كيوب باغ اور. طن في الساعه، وشحال من طن في الساعه؟ هو طن هو 1 متر كيوب. فوالا دونك احنا اختارينا لا بومب ديالنا. Il y a une question de Simonir, parfois les clients ne donnent pas le niveau dynamique.
En général, le niveau dynamique اللي كنختاروه en général هو le niveau de calage ديال لا بومب. هي ديك شحال فين غتانستالي لا بومب ديالك، شحال من متر غتنزلها، هو اللي غتبقى تاخد اخويا هو لو نيفو ديناميك. وانت كاع تهني السوق. وكاينين اللي كياخدوه سي لا بروفوندور ديال لو بوي ولا ديال الفوراج ديالك. غادي ديال الفوراج ديالك وكتنقص منه كلكو متر باش حيت ما غاديش تنزل لا بومب ديالك حتى اللافه، يعني كتنقص به كلكو متر. توفي حساب la puissance qui a la chaîneté rendement. ما فهمش هادشي اللي كتبتي السي. وي سا لا ميم شوز. حنا كنخدمو ما كنخدموش هذيك 367 مي خدمنا لو روندمون بسميتو بلا كونستانت هيدروليك اللي كتساوي 2,725. Alors, s'il y a des questions على هاد les étapes de dimensionnement، يعني درنا جوج ديال لي ميثود دابا ديال لو ديمونسيونمون ديال لو سيستيم ديالنا. درنا لو ديمونسيونمون par graphique fabricant ودرنا لو ديمونسيونمون بلي فورمول يعني une méthode analytique ou une méthode par graphique fabricant ولقينا les mêmes résultats. D'accord. هنا الفابريكو عطانا نيشان 5.5 ولكن حنا لقينا 5.2 ودرنا ماجوراسيون حيت ما كايناش بومب ديال 5.2 يعني اضطرينا ناخدو اللي قريبه ليها لو مارشي اللي هي 5.5 كيلو وات. داكوغ. دونك هذه هي 10 أسبعة الخلونس. Les caractéristiques ديالها هو la puissance il y a 5.5 kW. La tension غادي تكون 380 حيت فولت. والانتنسيتي كيفاش غادي نحسبوها، شحال غتساوي الانتنسيتي ديال هذه. العلاقة ما بين الخيل وسميتو والكيلووات هي 0.75 كيلووات هي واحد خيل، يعني 750 واط غتعطيك خيل. داكوغ. Alors donc شحال غتساوي لانتنسيتي ديال سميتو ديال هاد الموتور. عشرة فاصلة 45. كيفاش حسبتيها سي نوضتي؟
Voilà, donc la puissance في l'alternative غادي تساوي الغاسين 3 ديال I fois U لو كوس في ديال في. يعني إلا خدينا كوس في مثلا 0.9 ولا 0.8 يعني le I غيساوي لا puissance اللي هي 5,5 دونك كتعطيك اكزاكتومون تقريبا 10.45 يعني تقريبا 10.5 أمبير. داكوغ، ولكن هادي إلى داكشي علاش غادي نخليوها 380 حيت إلا شي واحد بغا يبدل ليها الكوبلاج يربطها مثلا تريونغل غادي يكون عنده مشكل ديال غادي يكون عنده مشكل او نيفو ديال لو كورون. غادي تكون عنده راسين 3 ديال راسين 3 فوا غتكون عنده تقريبا 18 أمبير. داكوغ، إلا بقيتيها 220 يعني غيتزاد عندك لو كورون او نيفو ديال لا بومب ديالك. داكشي علاش اون فوا كنفوتو 3 د الخيط كنوليو في 380. دونك هذا هو بالنسبه لو كالكول لو ديمونسيونمون ديال لي بومب. داكوغ، ça reste toujours la même chose بحالهم بحال لي بومب الكتريك. لا ديفيرونس غادي تكون عندكم au niveau ديال لو شوا ديال الدي بي اورير. لي دي بي اورير كنختاروه على حساب شحال من يعني شحال لو نومبر بيزور دو لونسوليمون. رجاء واش كاع لي بومب عندهم الجرافيك فابريكون؟ بيان سور كاع اي فابريكون راه عنده واحد الكتالوج اللي فيه هذاك لو جرافيك اللي فيه كاع لي بومب ديالو و كترسمي هاد لاكوب ولا كتختاري بها لا بومب. ولا كاينين اللي عندهم دي لوجيسيال كتعطيه هو عوض ما ترسم انا هادشي اللي رسمت المستقيمات اللي رسمت كتعطيه غير دي بي ولا ام تي وكيمشي نيشان هو يرسم لك هاد لاكور ويقول لك على بومب اللي يعطيك لا ريفيرونس ديال لا بومب ديالك. داكوغ، يعني كيستيون الموتور ما يحتاجش ان كونترول. ما فهمتش شنو كتقصد بان كونترول. يعني الا كتقصد لو فارياتور دو فيتيس دونك هذه هي ليتاب سويفونت. يعني اون فوا كنختار سميتو ديالي كنختار لو موتور ديالي. ليتاب سويفونت هي لو شوا ديال لوندولور فارياتور دو فيتيس. اللي قلنا بالنسبه لوندولور فارياتور دو فيتيس خص لا بويسونس ديالو تكون supérieur ou égal à la puissance ديال لا بومب. يعني الا خديتي مثلا خدينا دابا واحد لا بومب ديال خدينا واحد لا بومب دابا ديال 5,5 كيلووات. دونك الا خدينا ان فارياتور لي supérieur ou égal à la puissance ديال لا بومب مثلا خدينا ديال 7,5 غيكون احسن. مثلا دابا عندنا بومبا هنا ديال 10 في 7 د الخيلونس. دونك الا خدينا فارياتور ديال 10 د الخيلونس راه مزيان. الوغ واش كاين شي واحد اللي مازال عنده شي سؤال او نيفو ديال هاد لو ديمونسيونمون
la partie hydraulique ou la partie moteur un système de pompage solaire. Voilà, alors donc, puisqu'il n'y a pas d'autres questions, donc, قربنا تسالي الحصة ديال اليوم على le dimensionnement la suite ديال l'étude et le dimensionnement ديال les systèmes de pompage solaire. اليوم هضرنا على le dimensionnement ديال la partie hydraulique ou la partie ديال الموteur. غدا ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي ديال l'onduleur variateur de vitesse, يعني la compatibilité puissance, la compatibilité tension ou la compatibilité intensité. يعني في هاد ليطاب ديال غدا ان شاء الله هي فين غادي نشوفوا l'effet ديال la température, يعني le nombre ديال les panneaux اللي خصنا نديرو en série, le maximum des modules par chaîne, le minimum des modules par chaîne et aussi le nombre maximal des chaînes. Donc les paramètres اللي كناخذو en considération في le choix ou le dimensionnement ديال l'onduleur variateur de vitesse. Alors donc من هنا مع ال 11 ان شاء الله غيكونوا ان اوتر لايف مع واحد لانفيتي، واحد الضيف ديالنا ديال هاد الليله اللي غادي يهضر لنا السي حسن اللي هو استاذ جامعي من وجده، اللي غيهضر لنا على لي سيستيم اوبتيميزاسيون ديال les systèmes de production d'énergie d'origine renouvelable, l'optimisation d'ILHOM, soit photovoltaïque, soit éolien, soit avec stockage, soit sans stockage. Le live غادي يكون ان شاء الله مع ال 11 ان شاء الله. ومرحبا بكم. الى كانوا عندكم شي تساؤلات اللي بغيتو تسولوا عليهم السي حسن اللي كنشكروه على هاد الانيشيتيف ديالو وانه استجب للدعوه ديالنا باش يدير معنا البارطاج ديال ديال لو سافوار فير ديالو في هاد لو سوجي ديال لي سيستيم hybrides. Voilà, donc merci pour votre attention. وتلغدا ان شاء الله مع الجوج. اليوم كان واحد الامبيشمون ما قدرناش نديرو اللايف مع الجوج، دونك غدا ان شاء الله غنديرو في نفس الوقيته اللي كنديروه ديما، اللي هو مع الجوج ديال النهار 14h. بالنسبه للناس اللي بغا يعاودوا هاد لي زيتاب اللي شفنا لي زيتاب اللي ديجا دازو، راه غادي تلقاو لا فيديو، غادي تلقاوها ان شاء الله في لاشين يوتيوب ديالنا ميزان فورماسيون. و تهلاو راسكم. دونك نتلاقاو من هنا لواحد ساعه ان شاء الله مع السي حسن، والسلام عليكم.